مرحبا وكيف الحال؟ تشقق القدمين من أكثر المشاكل الشائعة بين الرجال لكن أكثر عند السيدات. بكفيك تعرف إنه حسب الاستبيان اللي طلعناه إحنا هديك اليوم إنه 3/4 السيدات عندهم مشاكل في قدميهم، فبصرفوا مصروفات هائلة في محاولة علاج المشكلة بدون جدوى. ونص الرجال عندهم المشكلة، وغالبا الرجال ما بيكترثوا للموضوع رغم إنه أسباب الإصابة مختلفة بين الجنسين. يعني الرجال بيطلعوا من البيت أكثر، بيتعرضوا للجفاف رجليهم أكثر بسبب لباسهم للنعال خصوصا في أهلنا في الخليج. السيدات بيتعرضوا لمواد كيماوية أكثر سمية وهرموناتهم بتتغير وغدتهم الدرقية بتسلم عليك. لما بدنا نحكي اليوم عن تشقق القدمين بدنا نحكي ليش السيدات بشكل عام بيصرفوا مبالغ طائلة في الكريمات والفازلين وغيره بدون جدوى. نجاوب عن السؤال ايش هو الفيتامين اللي سبب معاناتك واللي هو مانع بسبب عدم وجوده شفائك إلى الأبد. حنسأل هل إنه ارتداء أو غسل الرجل بالماء الساخن أو البارد بيساعد، أو إنك تمشي حافية زي ما بدعي البعض بفيدك، ولا هو بسبب لك المشكلة. حنحكي عن مرضى السكري وحنحكي عن زيادة الوزن هل إلها تأثير. كل هذا وأكثر رح نجاوبه في حلقتنا لليوم، والأهم نحكي كيفية علاج تشقق القدمين. اكتب لي في التعليقات هل عندك أو عندك تشقق في القدمين وإيش فكرك السبب، وهل حاولت تعمل الأشياء اللي حنحكيها في الحلقة ولا ما حاولت، وهل أنت من الناس اللي بتستخدم زيت الزيتون للشفاء ولا أنت من الناس اللي تاركها على رب العباد. على كل في حلقتنا لليوم جيب أكيد فنجان قهوة وورقة وقلم، حنسجل كتير تفاصيل. جهز بالمرة زيت الزيتون أو زيت جوز الهند لأنه حنستخدمهم في وصفاتنا لليوم. بنشوفكم بعد الفاصل راجعين. تشقق القدمين ظاهرة عامة بتشمل الجميع، يعني كلنا معرضين إلها، خصوصا إذا صار عندنا نقص في الفيتامينات والأحماض الدهنية وصار عندنا ضعف في الدروية الدموية الواصلة للقدم. يعني الأشخاص اللي عندهم كبد دهني أكيد عندهم مشكلة في الدورة الدموية بسبب احتباسها، فهدول بعد احتباس السوائل ممكن يصير عندهم تشقق في القدمين. لما يصير عندك تشقق بالقدمين غالبا يكون في نقص في التروية الدموية ونقص في المغذيات، حتؤدي لإضعاف مادة الكالوجين الموجودة في الجلد، وبالتالي تشققه مع الضغط الشديد اللي مرات كثير بيكون مرتبط بزيادة الوزن. مشكلة التشقق مش بمنظره القبيح وملمسه المزعج اللي بيزعجك وبيزعج شريك حياتك لما يطلع على قدمك. مشكلته انه بيزداد، ومع زيادته بيزداد عمق التشقق هذا ليوصل لمراحل لمنطقة فيها تروية دموية عنيفة. هاي المنطقة لما توصل إلها معناته في خروج للدم أثناء المشي مع ألم أثناء مشيك. وهاي المناطق لما يوصلها رطوبة لأنها دخيلة جوا صعب تنظيفها، فهي مكان ممتاز لنمو البكتيريا والفطريات. المشكلة بتزداد مع الوقت لما تصير آلام المشي صارت آلام أثناء الجلوس، ولما تصير هذه الجروح لتقرحات مع تكون روائح كريهة بسبب تكاثر البكتيريا والفطريات بصير عملية تشافي منها صعب جدا، خصوصا لمرضى السكري. إذا بدنا نسأل عن الأسباب الحقيقية وراء تشقق القدمين فبكفينا نجاوب على السؤال الأهم، إنه إيش هو الفيتامين اللي بيؤدي نقصه لبداية هذه التشققات. ولو انت تروحي عند كل الاطباء وتراجعي كل الصيادله ويعطوك افضل المراهم ما راح تتشافي اذا هذا الفيتامين ضله عندك نقص. هذا الفيتامين بكل بساطه هو فيتامين النياسين اللي هو فيتامين البي 3. فيتامين البي 3 اكتشفوه بال 1902 لما بلش يصيب الناس امراض في جلدية اسمها البوليغرا. هذا المرض اللي أصاب 3 ملايين شخص، قضى على حياة 100,000 شخص بسبب نقص هذا الفيتامين. هذا الفيتامين لما بنقص بيصير في عندك عجز في بناء طبقة الجلد من جديد، لأنه بتعطل من عملية بناء بروتين الكاروجين في الجلد، بيؤدي لجفافه. بصير هذا الجلد بالضبط زي السحلية، بصير جلد قبيح جدا، بصير ينزف، بصير فيه تقرحات. نقص هذا الفيتامين عندك حيؤدي لتشقق القدمين، وخصوصا إذا أنت كنت من مرضى السكري اللي بيعانوا أصلا من التروية الدموية، وأدويتك بتسبب كل نقص الفيتامين بي مش بس الفيتامين بي 3. فإذا كان عندك تشقق في القدمين ضروري تاخدي مصادر الفيتامين بي 3 من مصادرها الطبيعية، وتاخديها من المكملات إن كان بي كومبلكس أو خميرة البيرة. أما السبب الثاني فكثرة التعرض لمواد التنظيف والكلور. عادة السيدات بتعرضوا كتير لأكثر من الرجال لهاي المواد بحكم الطبيعة إنهم بنظفوا أكثر إن كان في إيديهم أو أثناء عملية الشطف، لأنه عادة بتكون السيدات يا حافية لابسة صندل
أو شبشب، والنتيجة تعرض إجرها لهاي المواد المؤكسدة القوية واللي بتسحب الأحماض الدهنية اللي بيفرزها جلدك حتى يحميه ويرطبه، فبيفتح مسامات الجلد وبيسمح للمي هاي تدخل وتسحب المي والفلويدز والسوائل من قدميك. بعد ما تخلصي شطف حتلاقي انه اجريكي ناشفين نشافة حتأدي لبداية ضعف في هاي طبقة الكولاجين وبداية الضعف في جلد البشرة عندك. وإذا كان عندك شوية زيادة في الوزن وسوء تغذية حتتشقق رجليكي وما عاد بتنشفي وبتتحول بعد فترة لالتهابات وتقرحات مع الوقت. أما النقطة الثالثة اللي بتسبب تشقق القدمين، وهذه المرة عند كل من الرجال والسيدات بس غالبها عند الرجال، هي جفاف البشرة بسبب المشي حافي أو بسبب لبس النعال، يعني تعرض الرجل للغبار والجفاف خصوصا في الطقس الجاف والطقس الحار. هلا ما انت عمالك بتمشي حافي بكل بساطة دائما بدون ما تلبس الشراب، خصوصا لما انت تطلع برا بيتك، بيؤدي لجفاف البشرة. وهو اذا الشخص كان عنده امراض مزمنة زي السكري ودوالي الساقين، فهذا غير انه بيعمل له تشققات في الجلد بيزيد من فرصة اصابته بالجروح، اللي اذا عنده سكر مرتفع لن تلتئم هذه الجروح لا سمح الله، وبدخل في متاهة اللي هو الجروح اللي ما بتلتئم والغرغرينة وعملية بتر اجزاء من الساق. فنصيحة لمرضى السكري واللي عندهم تشققات، لا تطلع برا بيتك بدون لبس حذائك، لأنه جرحك مؤذي جدا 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 لأعصابك لشرايينك ولقدمك ورجلك كاملة. أما رابع أسباب تشقق القدمين فهو رجل الرياضيين، الأشخاص اللي بيلبسوا أبواط بطريقة دائمة ولمسافات طويلة وبيتعرقوا، يعني الرياضيين لما يمارسوا الرياضة وتتعرق أرجلهم، التعرق هذا بيزيد الرطوبة، وإذا ده راح على حمام وتحمم وكان في فطريات وانتقلت لرجله وراح مارس بعديها التمرين الرياضي وصار عنده التهاب فطري، بتطلع رائحة عفنة من الأقدام. برضو ناس اللي عمال اللي هو بيشتغلوا في المصانع ودائما بيلبسوا بوط السيفتي، هدول دائما عندهم رطوبة في أقدامهم، روائح أرجلهم بتكون كريهة بسبب النمو الفطري اللي بيصير في أقدامهم. مشكلة الفطريات إنه هي بتقوم على التهام الجلد الميت، ولما تكون رجلك رطبة معناته أنت بتوفر الفرصة المناسبة لتكاثر هذه الفطريات، وإذا ما في دخول هواء كمية كافية للأقدام وعندك أصلا تشققات بصير التنفس إلها لا هوائي وبتصير أكثر شراسة وأكثر كراهة في الرائحة، وبتزيد من عمق التشققات وشدتها. فضروري وقتها تستخدم زي التوم أو البصل والمضادات الحيوية الطبيعية لقتل البكتيريا هذه حتى تتخلص منها، لأنه حتى الناس اللي بيصيروا يستلقوا على الفراش المرض لفترات طويلة، هاي الفطريات هي بتسبب بسبب تقرحات الظهر، وهي نفسها اللي بتسبب تقرحات الأقدام عند الرياضيين. أما النقطة الخامسة فقصور في امتصاص فيتامين بي 3. أنت بتاخذ فيتامين بي 3 من طعامك ومصادره الطبيعية، لكن معدتك ما بتقدر تمتصه. هذه بكل بساطة بتصير لمرضى السكري اللي بياخذوا أدوية السكر زي الميتفورمين. هاي الأدوية اللي بطبيعتها بتشتغل إنها بتقلل السكر عن خلال منع امتصاصه في الاثني عشر، ومشكلتها انها بتمنع امتصاص كل فيتامين بي مع السكر، فدائما بصير عند هدول المرضى نقص في الفيتامين بي 1 وبي 2 وبي 3 وكل مجموعة البي بشكل عام، علما بانه نقص الفيتامين بي بيزيد مقاومة الانسولين، فبالتالي بيزيد السكر عنده فبيضله يزيد بالجرعات. النتيجة نقص الفيتامين بي عندك في جسمك وتحديدا 3، وبالتالي تشقق القدمين. هلا مرات تانية بكون عدم قدرتك على امتصاص الفيتامين بي بسبب عمليات قص المعدة أو تحويل المسار اللي بتمنع من عملية مرور أصلا الفيتامينات من الاثني عشر اللي هو بيمتص الفيتامين بي والسكر بشكل عام، وبالتالي أكيد اللي بيعملوا عمليات قص وتحويل مسار بصير عندهم تشققات مباشرة في القدمين. أضف إلى ذلك اللي عندهم كرونز ديزيز أو التهابات في الأمعاء برضه بكون عندهم قصور في عملية الامتصاص لكل شيء من ضمنه بي 3. فحل مشاكل أمعائك هي الأساس لحل مشاكل قدميك. أما النقطة السادسة في حلقتنا اليوم فهي خمول الغدة الدرقية. غالبا ما تعاني السيدات كثير أكثر من الرجال من خمول الغدة الدرقية، والنتيجة إنه البشرة كلها بتصير عندها جفاف، بصير في عندها خشونة في البشرة، بصير عندها صعوبة في وصول الدم للأطراف البعيدة، عشان هيك دائما بيعانوا من برودة الإيدين والرجلين. نقص الدورة الدموية لأجريكي بالإضافة لنقص وجود الثايروكسين بيأثر إيجابا على بصيلات الجلد، بصيلات الشعر، بيأثر على الخلايا الجلدية وبصيلات الشعر، بيأثر حتى على نمو الأعصاب واستشفائها. كل هذا بيؤدي انه يصير في عندك تشققات في رجليكي وبصير عملية ملمس الرجل خشنة جدا. فإذا انت من الناس اللي عندك زيادة في الوزن، طبعا زيادة الوزن بتضغط أكثر على الجلد هذا اللي بتشقق بسهولة،
فاعرفي انه لازم تروحي تفحصي غدتك الدرقيه وترفعي هرمون الثايروكسين عندك ان كان بالعلاج او من خلال العلاج التغذوي للغده الدرقيه. وهون بنكون وصلنا للمرحله الاهم في الحلقه اللي هي كيفيه العلاج. اول اشي بتبلشي العلاج من جوا، بعدين بتروحي بتعالجي من برا. يعني انك تبدي بعلاج مشكله تشقق القدمين بدون علاج مشكله الغده اذا كان عندك في مشكله في الغده الدرقيه، بدون ما تعالجي مشكله السكر المرتفع اللي دائما عندك ومخلي من الصعوبه ايصال المغذيات للشعيرات الدمويه بسبب مقاومه الانسولين، عدم اخذك للبي 3 عشان تزيدي من محتوى فيتامين بي 3 عندك في الدم، ما حيؤدي لاي مكان. يعني انت بتضيعي فلوسك على الكريمات على الفاضي لمحاوله ترقيع ما سببوا مشاكل داخليه في جسمك وهرموناتك. في البدايه بدنا ناخذ الفيتامين بي 3 من مصادره الطبيعيه زي اللحوم الحمراء، الاسماك، الدجاج، المكسرات، الكبده، البقوليات، بالاضافه انه ممكن ناخذه من بي كومبلكس او انك تجيبه بي 3 خام او خميره البيره. النقطة الثانية انه احنا طبعا لما بنعطي النياسين بنزيد من كمية انتاج الكالوجين في الخلايا اللي هي الخلايا الجلد، بحيث انه وجدوا التجارب انه الخلايا الجلدية اللي بنعطيها نياسين اكثر بيزداد انتاج الكالوجين 54%. في نفس الدراسة وجدوا انه انتاج البروتين بيزيد 41%، والجلد هو بروتين. وجدوا انه تصنيع خلايا جلد جديدة بيزداد بمعدل 20% زيادة، فأنت بتخلصي من الجلد القديم اللي فيه تشققات وتستبدليه بجلد جديد صحته أفضل بسبب وجود كولاجين وبروتين فيه أكثر. العلاج الثاني هو علاج أنك أنت تنقعي رجلك بالليمون وخل التفاح مع الماء. طيب وممكن حتى نضيف شوية من زيت الزيتون أو زيت جوز الهند. هذا المنقوع اللي بنحط فيه مي عبارة عن منقوع فيه ليمون، الليمون فيه اللي هو حامض وفيه فيتامين سي، بالإضافة لإحنا خل التفاح اللي فيه الأسيتيك أسيد، والليمون فيه الأسكوربيك أسيد. هاي المادة الحمضية المخففة بالماء اللي حنحطه بتعمل على تعقيم منطقة الجلد اللي فيها تشققات، بالإضافة إنه المي نفسها بعملها بتعمل على ترطيب الجلد عندك. وأثناء نقعها لمدة 15 دقيقة بتجيبي أنت الحجر الناعم وليس الحجر الخشن، البركاني الناعم، وبتعملي بفركه بنعومة بحيث الجلد الميت اللي على وشك يروح بنزل لحاله بسهولة. ما تفركي فرك شديد جدا لأنه وقتها بتأذي الجلد أكثر ما بتفيديه، وبنتج بداله جلد أكثر سماكة وفي مشاكل أكثر من الجلد موجود فيه حاليا. بس تخلصي بتنشفي إجريك كويس، وقبل ما تنشفيهم يعني قبل ما ينشفوا على الآخر تنتقلي للنقطة رقم 2. هلا النقطة الثالثة هي انك بعد ما تخلصي من عملية النقع بالليمون المليان بالفيتامين سي والحمض اللي بيطهر، انك تروحي تحطي يا زيت الزيتون يا زيت جوز الهند، زيت الشيا او زبدة الشيا او زيت الزبدة السمنة البلدية، لانه كلها بتحتوي على الفيتامين اي وبتحتوي على زيوت واحماض دهنية المفروض جلدك اصلا يفرزها فما يصير تشققات. هذه الوضع الزيوت بتضمن انه انت عمالك بتحافظي على الرطوبة اللي اخذتها الجلد من عملية النقع. بتدهني اجرك بزيت الزيتون الغني بالفيتامين اي والمضاد للالتهابات. وهذا زيت الزيتون بعد ما تخلصي بتروحي بكل بساطة بتتركيه تقريبا 10 دقائق، بعدين تلبسي عليه الشرابات او الجرابات او الكلسات زي ما انتم بتحكوها في بلدكم، تنامي عليها لتاني يوم. لما انت تصحي تاني يوم بتشيلي من اجريكي بتكون رجلك صارت اكثر رطوبة، وبنستمر بهذه الحالة كل يوم قبل النوم. اما النقطة الرابعة فانك تمنعي الاذى او تمنع الاذى عن قدميك اللي انت عادة هو بجوز من الاسباب المساعدة لتشقق القدمين. يعني للسيدات ما في داعي يلمس رجلك المبيدات او عفوا المنظفات القوية والكلور اثناء عملية التنظيف. بكل بساطة البسي بوط يمنع وصول الماء لإلك واثناء الشطف، فبالتالي بتحفظي على بشرتك اللي عمالك بتعالجيها اول باول. للرجال البس انت بوط رياضي، ونفس الشيء للسيدات يحافظ على تقوس القدم بطريقة صحيحة، فبيقلل الضغط على الكعب القدم اللي نتيجة ارتفاع هذا الضغط تشققت القدم اساسا عند الكعبين. ويكون البوط يسمح بدخول الهواء ويمنع بخروج الرطوبة، فتضلها رجلك رطبة بنفس الوقت يكون فيها تهوية فما تسمح لنمو الفطريات فيها، وبتمنع انه يصير قدمك فلات فبالتالي الضغط يزيد فيتمزق الجلد. النقطة الخامسة هي تتابع للرابعة، إذا عندك زيادة وزن فضروري تنزلي وزنك، وغالبا اللي بيكون زايد وزنه عنده مقاومة انسولين سكري، فوزنك العالي بيضغط أكثر على جلدك فبيعمل على تمزقه
أثناء المشي وأثناء حتى الوقوف. والسكري بيمنع وصول التغذية الدموية السليمة المليئة بالأكسجين والفيتامين سي والدم والبروتينات اللي تعمل على بناء كولاجين صحي يضمن الفلكسبيليتي والمرونة في هذا الجلد اللي عماله بتشقق وبيزداد مع الوقت وتدهور حالتك الصحية. وهون هيك بنكون خلصنا كل الطرق الطبيعية اللي المفروض تنفع لحالها في علاج مشكلة تشقق القدمين. هلأ في مرات ناس بيسألوني عن استخدام الفيزالين في عملية القضاء على تشقق الأقدام. هلأ هاي ممكن تساعد، خصوصا إذا أنت بتاخد كل ما سبق ذكره سابقا. يعني حسب الدراسات أو حسب حتى شركة فيزلين، استخدام الفيزلين بيساعد على القضاء على تشققات القدم. بكل بساطة هو بيعمل عمل الزيت، عماله بيعمل طبقة بتحافظ على الرطوبة أكيد بعد الاستحمام. يعني ما بندهن على بشرة ناشفة تستحمام مع نقع الرجل بالمي والليمون أو المي والخل، بعدها ما تتنظفها وتمسحها بتحط الفيزلين، فبيعمل طبقة مانعة لهروب الرطوبة وبالتالي بيساعد من الاستشفاء. هلا البعض الثاني طبعا هذا تحت اشراف طبي، طبيب جلديه او من خلال الصيدلاني، بيستخدم بعض المراهم العلاجيه اللي بيكون فيها السيليسيليك اسيد وبيكون فيها اليوريا وانواع كثير ثانيه. فهذه الادويه هي بتساعد على القضاء على القشره الخارجيه وبتساعد على الترطيب. فدائما هو في كلمه السر هون القضاء على القشره الخارجيه، ان كان بالنقع مع الحجر الناعم او من كان مستحضرات دوائيه عضويه او غير عضويه كيماويه. هلا استخدمت العلاجات الطبيه ضروري يكون تحت اشراف طبيب، لانه مرضى السكري اذا او مرضى دوالي الساقين وترقق الجلد اذا اخذوا علاجات دوائيه بدون ما يحكي لهم طبيبهم يعرف حالتهم الصحيه بسبب تدمر في صحتهم، في صحه قدمهم، بهلكهم، خصوصا اذا كانوا مرضى سكري. وهذيك المواد بتكون حساسه جدا، لها العين وجفن العين بالاضافه للفم، فلازم تبعدها عنها. يعني اعطي الخبز لخبازه واستشير، خصوصا اذا تدخل مواد مستحضرات طبيه. وبنهاية حلقتنا لليوم اكتب لي بالتعليقات ايش بالضبط مشاكل الأقدام عندك. هل بتعاني من احتباس سوائل أو حكة دائم مستمرة، خشونة في الأقدام أو دوالي الساقين، أو حتى بتلاحظ أنه عندك فيه اللي هي العروق اللي بتكون مبين الأوردة العنكبوتية. كل هذه وأكثر من أعراض الأقدام دائما بتدل على مشاكل صحية. فاكتب لي بالتعليقات ايش الأعراض اللي عندك في قدمك، هل هي فقط تشقق في القدمين ولا باكج كامل من الأمراض موجودة في قدمك. في بداية نهاية حلقتنا اليوم لا تبخل على غيرك بأنك تعمل مشاركة للمحتوى، لأنه نشر المعلومات أكيد خير. وما تبخل حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس على شارة الجرس حتى يجيك أول بأول إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة إلك. وما تبخل علينا بأنك تعمل لنا لايك، فإحنا بتشجيعك بنستمر. وبدعوك تنضم لعالمنا الرائع على الفيسبوك، عالم سمارز كيتو أند فاستنج بلانت. هذا العالم الرائع اللي بضم العالم العربي كامل في هذا الجروب اللي بيهتم بصحته في حمية الكيتو. كل ما في الحلقة من معلومات ومصادر موجودة في المقال المثبتة في التعليقات وموجودة في صندوق الوصف. وأكيد تقدروا تتابعوني على الانستغرام وسناب شات وتويتر وتيك توك. والأهم من هيك، إذا بدك معلومات إضافية عن 10 علامات بتدل على أمراض موجودة في الكلى والكبد في قدميك، يعني على ماذا تدل قدميك، فأكيد اختار الرابط اللي هون. بنشوفك في الحلقات القادمة، وبأمان الله، مع السلامة، باي.